بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم ويا رب الجميع يكون بخير. لأول مرة من زمان اتحاد الكرة الإفريقي لكرة القدم يجنب الأهلي سان داونز لأول مرة منذ سنوات طويلة. طبعا كلنا عارفين إن آخر 4 سنين أو آخر 4 مواسم كان النادي الأهلي تملي بيقع في مجموعة سان داونز، أو كان سان داونز بيقع تملي في مجموعة النادي الأهلي. ده لو اعتبرنا ان النادي الاهلي طبعا هو اول مجموعه لان هو تصنيف اول. السنه دي بيفاجئنا الكاف. الظاهر ان هو زهق من كتر مواجهات النادي الاهلي وصن داونز، فحب يعني يخلي اللقاءات دي في ادوار اقصائيه، يعني يحمس البطوله اكتر، يعني يخلي البطوله ذات طابع خاص وشيق اكتر من دوري المجموعات. فقال لك اما الاهلي يلاعب صن داونز يلعبوا في ادوار اقصائيه، البطوله هتزيد قوه. وعشان كده بعد النادي الاهلي عن صن داونز، او بعد صن داونز عن النادي الاهلي، وخلى الاثنين تصنيف اول، او بعد ما كان صن داونز تصنيف تاني، فبالتالي بيجي تقريبا في كل مجموعات النادي الاهلي على مدار ال4 سنين الاخيره او ال5 الاخيره كان بيجي تصنيف تاني طبعا، والنادي الاهلي زي ما انتم عارفين تصنيف اول. فخلاها السنه دي الاتحاد الافريقي صن داونز تصنيف اول، عشان يبقى النادي الاهلي وصن داونز والوداد المغربي والترجي التونسي على رؤوس 4 مجموعات كتصنيف اول. كلنا عارفين ان صن داونز قابل النادي الاهلي اخر 4 نسخ من دوري ابطال افريقيا تقريبا حوالي 13 مره في 7 مواسم. 13 مره قابل فيها صن داونز النادي الاهلي. النادي الاهلي فاز على صن داونز 5 مرات وتعادلهم 5 مرات، وصن داونز كسب النادي الاهلي 3 مرات. النادي الاهلي احرز 17 هدف في مرمى صن داونز الجنوب افريقي، بينما احرز صن داونز الجنوب افريقي في مرمى النادي الاهلي 19 هدف، فرق هدفين. هكلمكم النهارده عن بطوله دوري ابطال افريقيا، وبكره ان شاء الله هكلمكم عن الكونفدراليه ووصول نادي الزمالك الى دوري المجموعات هو ونادي فيوتشرز. خليني اقول لكم كده على تصنيف دوري مجموعات دوري ابطال افريقيا في هذا الموسم. كلنا عارفين ان طبعا النادي الاهلي تصنيف اول زي ما قلت لحضراتكم من ثواني، الاهلي والترجي التونسي والوداد المغربي وصن داونز. يجي في التصنيف الثاني شباب بلوزداد الجزائري وسيمبا التنزاني وبيراميدز وبترو اتلتيكو الانجولي، ده التصنيف الثاني. اما التصنيف الثالث مازيمبي الكونغولي واسك ابيجان الايفواري، وكمان الهلال السوداني ويانج افريكانز. اما التصنيف الرابع فهنا في مفاجأة من العيار التقيل، النجم الساحلي بيجي في التصنيف الرابع، النجم الساحلي التونسي اللي حامل اللقب نسختين قبل كده، ومدياما الغاني ونوازيبو الموريتاني وجلاكسي البتسواني. القرعة هتقام يوم الجمعة ان شاء الله 6 اكتوبر. بالتوفيق النادي الاهلي ان شاء الله باذن الله في دوري ابطال افريقيا، والاهلي يحصد البطوله ال12. عايزين ال12 يا اهلي، وان شاء الله باذن الله دعم كل الناس للقناه عشان اجيب لكم كل جديد، وباذن الله اشوفكم في حلقه جديده. ولحد ما اشوفكم اتمنى يا رب تكونوا بالف خير وصحه وسعاده، وفي النهايه شكرا لكم والسلام عليكم.